هسي دقش يدو بهايم. يا اخوان انا سك المعايش والله جو اكل ديل والله رضع ديل عن البهم ده. التاقية كيف؟ عجيب يا النعر، عجيب. النعر ما جدع يا عجيب. شوف جدع. شوف ده، شوف ده. انت دي ما نقصتها؟ نقشتها والله. يا اخي ما برشلونة يا. والله ما في جاكسون. هاي ميسي يا دي الجدع، دي الجدع، دي الجدع، دي الجدع. عجيب. عن البهم ده، عن البهم ده، اسع البهم ده ما ضيعوه كله كله. يعني هسه ده بهم انا بعدين اوديه السوق. اسمع، نفطر نجي. هاي الفترة. التاقية كيف؟ لا حول. وكده كيف؟ الممثلين اللي بيجون في التلفزيون ده هاي بس ما اكتشفوا. عجيب يعني. وحياة ربنا انا السب ده يلم فيني. حي عجيب يعني. احمد حلمي لنفسه. لا لا، احمد حلمي شنو تفاصيله يا اخي احمد حلمي؟ امشي على النعير ما دام ده البهايمي بقى كده. كويس، ده همله دي، ده همله دي. وقول لي كيف؟ ترهل تسيب قليبي بعد الكل عرف. انا بفتكر انه الملح ده لنا زايد جدا، مش ابيبه كده. اكيد اكيد يا استاذ. انتوا هتحسبوا ولا هتعرفوا تسووا؟ بعدين انت عارف يا استاذ. انا ما بتكلم معاك انت ده. في شنو انت يا كاين؟ ما انا بتكلم معاك. الحسابات بتاعتنا دي. حسابات شنو؟ الحسابات اللي اكلته ده بالوفا. وبعدين تعال فولك ذاته الليله. قبض فولك قبض. بسيخ ذاته. بسيخ؟ هاي. انا عزمتك قلت لك تعال اكل. يا ادم، يا ادم يا اخي، انت دار تشيل حالنا هسه في فول يا اخي، دار تسمع الحله دي كلها في الفول اللي اكلناها دي يا اخي. انت اسمك سيدنا ادم يا اخي، ادم يا اخي. بس انت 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 استاذ، بس ما انت ممكن يا اخي. اسمع، بدل اجل الاقسام بتاعتك. آه. انت العلفين بتاعتك وين؟ انا ده هاي. حسن سليقه قاعد. سليقه ولا شوربه ولا حاسبنا. يا استاذ لو سمحت اتكلم معاي بهدوء، calm down، okay؟ في شنو انت بتقول؟ بعدين في شنو؟ اسمع هنا يا ادم، فترة دي الليله شوف البصل بتاعها ذاته ما في محله. شوف يا صاحبي، اسمع كلامي. الزيت بتاعك ده اسمع كلامي وي. بتعمل كده معاك يا اسمع كلامي ادم. يا زلمه. شوف الفوله دي رفعتها نزلتها تحسب توالي. يا اخي بنحسب بنحسب، انت ما عايز أحسب تستعجل يا طبعاً. استاذ حسن يا اخي. تفضل يا استاذ حسن، وبعدين اتفضل. تعالي انت ذاته الكمشه تعملها لنا ب 3 جنيه. ليش شنو؟ ليش شنو؟ في شنو نحن اجيب لك من وين؟ صحتك يا استاذ. في شنو؟ في شنو وروني؟ داير حقك؟ نعم. ما تنظف محلك ده ولا شنو الوساخه دي يا أخي؟ انا جيب. والله لكن والله يا جلابه ده الزيت ارفع يا ارفع يا نظارتك ده الكلام هنا. ايوه ايوه. يا ما جماعه، تتحاشى ما تقول لنا تفع. يا اخواننا النظافه من الايمان يا جماعه. صح. انت يا اخي اول حاجه نظف نفسك انت يا كاين يا وسخ. ايوه ايوه. دي نظريه بتقول لك نظف نفسك أيوة، نظف بنفسك. أيوة يا selfie بيه. yourself، نظريه علميه فلسفيه تنظيفيه. يقول لك كيف؟ كيف؟ حيث انه البني ادم ده لما يكون نظيف بيكون زيه زي الانسان المتمر القادر، ستايله نظيف، دنيته نظيفه، عالمه نظيف. يا سلام يا النعير يا اخي، والله تنفع وزير البيئه انت يا أخي. مش كده؟ والله تنفع وزير البيئه والله. اي والله. والله العظيم وزير البيئه بس. يا اخي وزير بيئه شنو يا اخي انت شوف والله وزير كلامه البيئة عامل بس. وزير الصحه. عين كلامه يا بيبو كيف وزير نظف نفسك. في النظافه الكائن ده لا ينفع. ليه يا ليه؟ ما كلمناكم في التلفزيونات، كلمناكم في الروادي، في الجرايد. يا اخي تجدع الوسخ في الشارع ليه؟ بسم الله الشيطان الرجيم. انا الوزير. الوزير؟ الوزير. الوزير في الكوشة؟ انا الوزير اللي في الكوشه، شيل وسخك ده ارجع بيه. نظفي نفسك، نظفي مدينتك. يا انا يا الوسخ ده في البلد. النظافه من شنو؟ اها، النظافه من شنو؟ جاهزين؟ لا من ناس الحله، لا من ناس الحله كلهم قال داير انظف البلد. لا حول الله. انا قلت لكم انا وزير 14 سنه ما نظفت البلد دي. لو كان بتنظف انا كنت نظفتها، نظفتها ونظفتها الشوارع دي كلها. يا اخي ناس الضمنه، لا من ناس الضمنه كلهم ناس كانشير ورامزير وكلهم لامهم ينظفوا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه كيف الحال؟ الحمد لله والله. الشغل كيف؟ لا تمام والله. والله قرار الوزير ده ماشي معاكم كيف؟ لا والله ماشي معنا تمام الوزير. عايزنا النظافه دي اهم حاجه يعني. اخر حاجه انا وزير 14 سنه. يا اخي تنظف البلد. دقيقة استنى، أنا كنت وزير قبل 14 سنة ما نظفتها. ما شغلك، ما بيتنظف. دقيقة يا بص، شنو؟ في برنامج ما جاك. برنامج الوزير ده ما وصلك؟ برنامج النظافة ده يا بص. نظافة بننظف، مش في ده بس دايرين فوتونا بننظف نحن. النظافة دي انا عندي لها فهم ثاني يا ولد. كده انا ذاتنا عندنا فاهم يا مان. ما فرق. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Mami, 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 oh. دكان سعيد نظفوه، دكان سعيد نظفوا الرملة، نظفوه نظفوه يا اخي نظفوه. ما في انا وزير ما نظفت، اجي نظف دكان سعيد، دكان سعيد اتنظف، لا ما يتنظف. دكان سعيد ما بتتنظف البلد دي، ما بتتنظف، ما بتتنظف، ما بتتنظف، ما بتتنظف، ما بتتنظف. والله قلت ما امشي مكتبي ولا اخش الوزارة ما لم انتهي من النظافة. ما لا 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 ما بحتفل الا ما نظفت، ما بحتفل ان شاء الله البلد دي. لا الله يديك العافية شباب، الله يقويكم، الله يقويكم عليك. كيف؟ يا سعادتك. هاي. كل الشوارع نظيفة وانتهينا من اي حاجة. لا، الناس العربية جمعتوا لهم منتظرين العربية تيجي تدفع الوساخه. بس. ما في اي حاجة ثانية. ده شنو ده؟ ده معاكم ده؟ ده شنو ده؟ تاني. عاش النعير وزير النظافة، عاش النعير وزير النظافة، عاش النعير وزير النظافة، عاش النعير وزير النظافة. يا اخوانا يا اخوانا يا اخوانا، انا شاكركم جدا، لكن الدار يقولوا لكم وزارتنا دي لا وزارة شيل، لا وزارة مسافات، دي وزارة نظافة. وزارة شنو؟ وزارة نظافة. وزارة نظافة. وزارة شنو؟ عاش النعير وزير النظافة، عاش النعير. حقيقة أنا شاكر لكم كلكم، وأنا يا إخوانا داير أقول كلام لكل الناس المنطقة اللي نظفوا معانا. الجائزة دي يا جماعة ما مفروض يلبسها النعير كوزير للبيئة، مفروض يلبسها المجتمع كله، أي مدرس، أي طالب، أي طالبة، ناس الحي، الناس اللي ساهموا معانا في النظافة. وأنا الليلة جبت معاي الأستاذ إسماعيل، رمز للمعلم المثالي، هو طلاب ونظفوا معانا الشوارع وجابوا معانا الشوارع. يا ريت تحيوا معايا التعليم عبر الأستاذ إسماعيل. ما كنت يا نعير ده وزير.